ابو الاسعاف، ابو الاسعاف. هذا ثاني يوم العيد، عريب احترق. شوف الحريق يا الله، كلها احترقت. طلعوا غلط، طلعوا غلط، طلعوا غلط. بعدين هذا كل شيء احترق هسه. والله كلها فراشات هنا. اي والله فرقة عريبة خرب بيها. بس حتى هذا. لا اله الا الله.